غورنا وكنا نهضر دي 1 نوفمبر 2020 l'occasion déclenchement de la guerre de libération nationale فيون نيون سكويدي يكشوركن حرر نتمور ثاقية من تام مخير لنا نيمدانا وقي اسمي عليوي محمد نعم واحد شونا كنيتي سن العرشيس ديب كباشي يلو لندي ان 15 افريل 1920 اللي تدار في حاجة يوثن تدار سي تدار بوثي على اللي تجدا اللي توفيرت في على توفيرت يكرد الميزيريا داغوجي à l'âge de 10 ans il a perdu son père يكرد داغوجي ابري المحناني اسمو غريتي د المحنا وسمي كيمور en 1946 يديسيدي كنا يروح يخدم في فرنسا يروح كوم ان كونفوايور باسكو يسعى لي مويان سو يسري ديال بيي ديال يركب يخلص دونك يروح كوم ان كونفوايور يخدم 6 موا باطل كنا سرح فرنسا يخدم ليبرمون لي تيريتوار فرونسي ميكسو لا 6 موا ني خديم يبدا يكشم يخدم ليبرمون بور سون كونت كنا يقارن يكشم يميرن غير فرنسا يختار لي طون ليبريس داك مونتاسيزيك الا يحرش الا يحمل البوليتيك يكشم لي زنوزي جرنان لو طون ليبريس يخدم زنوزي جرنان دي فرنسا اين تيجانا يكشم هذه السين الشخصيات هذه مقران بيبيا يثي يقنعنا يكشموا البيبيا وهذه فهم تمثال الجزائر تمثال تمورتنا وهذه هو الكرون ميليتون دينا دونك انشتاق كلي يجاف يكشم دي بيبيا اللي يسين تمثالين البوليتيك و 1948 يسلاس لافير من بالستين ديسيدي يتخمم في لا بالستين هكا دونك en 1950 il a pris la route اكنا pour se rendre en Palestine يوكنا دي حارب دينا يوضع لا ليبي il a été refoulé parce que شحال الكواغض la Libye il a été refoulé à la Tunisie qui était encore mazal colonisée par la France تفنت لينا وفان غرسين بوصول ميليتير ينتغر الحبس 6 شهور كالينا ميدي فاسي الحبس يوغال غير فرنسا يكمل شوية النضالي خديميز ديال البي بي ا ابري يوغال ريشيرشي نتيجة ديك الشم غير تمورت يكمل ذا ميديو غير تمورت ذاكي يكمل البي بي ا نتا علي وحبي نتا قنوش المناضلين مزورة ذاكي ديال لا ريجيون نا لا خير لا ما نتوما لا نويدار نتوما غنسمح ماشي ديالنا تدنادر بون كملنا خدم ديال بيبيان كني المي ديو سواس علي ملاح باردون مازال يسن ديال بيبيان يسن دي بيرسوناليتي تيمقرانين محمد بوقرا ام عمرو عمران ام علي ملاح يملا دي عين بسام لا ريجيون نعيم بسام الى الاصغار ديالنا الا الاصغار ديالنا ملالن قنعنت باللي الفوت وراه عدين غير السلاح البوليتيك لا ينوديوي والو ام نتا مزعما كون ثوره مزوره قنعان دونك كلفنتي وكن دي قنع مدن دي ذو فيروس دي لا ريجيون نادي على ذاكي باش يقنع مدن سلاح فلان باللي ثانيا الا كان حارب الا كان ندم السلاح وكنا نشوف غارومي الا دونك يكشم الكفاح سق مزوره 1954 سميت ندالع الثوره الا سق مزوره يلتحقن من تا يودي علي وحبي معروف شاهده مقران ولا نتا لا ريجيون لان فاميلين ديوسان من بعد زفيرس لان وثو شراراق لان وثو وشن لان اللي خالص لان اثي على خدمان يعني باش ودنا قرار لا عمثنا غير خدمان
en 1954 يكمل يخدم ذاكي يتقنع début 1955 يخدم نتا الجروبيس ان اتونتا لي جيب فرونسيز دي ثمقوط لي اوتور دو جورجورا. ابري دي الوقت ني زمي قال لي تنشيط ذاكي ينغى ان تراتر ذاكي عيني تيجانا يغال روشيرشي تفقد العسكر من فرنسا لا تنادين في واحد الشون وين ثماثنيس حموش ودشون سليمان ودشون ماذا نتا juillet 55 il fait avec le premier groupe يكشمن باليسترو exactement des بربر يقذان لنشطن يلا لو جروب يلا عمر وعمران دي بوقرو يلا محمد بوقرا يلا كولونيل سي شريف علي ملاح يلا العياشي يلا طاسي قلان يلا محز بربر يلا السي الاخضر الطاسي قلان خير لا كاين نيد نذر شمن دينا دي زبربر بدانا خدمن لينا بدانا خدمن بدانا دربن دينا وبدانا خدمن لي زاطونطا لي زومبيسكاد اين تيجان الكوراج يسعى اللي تي كوراجو اين تي سعدن هذه فرض مانيس comme un officier de l'armée de libération nationale sous le surnommé officier Bekbashi. Il a معروف البوليتيك, il a été un guerrier, il a été rusé dans la politique aussi. Donc de la fin 55 il force Palestro sur le commandement de Sherif Ali Millah avant le congrès de la Soumam. فغن بدانا تنشيطن سي دوار بوقعودان هاد شويه خمن زومبيس كذا طاس غلينا طاس دايور ميم يشور كي ils ont brûlé 16 fermes les Français dans une nuit comme réponse et le kidnapping des 5 chefs historiques de la révolution Aït Hamed Durvani. دونك المي لحقنا غير البرواقيه غير بني سليمان غير المديه. ابري لو كونغري لا سومام علي ملاح il a été nommé comme colonel de la wilaya 6. ماذا محدشون دي بكباشي il a été nommé comme un capitaine commissaire politique de la wilaya 6. يبدا لي يخدم لينا ونت علي ملاح سو لو كوموندمون علي ملاح بيان سور ظرانت المشاكل ديال لا ولايه 6 الحدود لا ولايه 6 لا ولايه كعطينيك جان علي ملاح اللي يكلف البكباشي محدشون اكنا ديكري لا بروميير سيلول بوليتيكو ادمينستراتيف دو اف ال ان دي قصر البخاري كي se trouve اليوم جليل à 10 كيلومتر في قصر البخاري ديال البي سي اس الى الفيرمان لي بينامر. دونك يكري بكباش لا سيلولاكي يكوموندي كلفي تعليم ملاح حكنا ديالي سور لو كوموندمون الخاليه يذلات نشيط يخدم الطفل رافيتايمون لي رونسينيومون لي تركريتي لي ريكروتمون لي زومبوسكاد ديال الوقت ني البكباشي ديال لا ريجوني يسقوا طاس لي زاتونطا طاس لي زومبوسكاد ميليتير يخدم يعني تيجانا ديال تري ريشيرشي ديال لا زون ني jusqu'au mois de février 1957 un gars il a يخدم une réunion dans une maison يوني ملقرن محمد بن محي الدين ذي قمضيق طيبة ذي سبت عزيز ذا مضيق ذي يقرب نغرق صابوغار لان ديون بخام خمن une réunion بخام نو ميليتون اكي دونك توزنز بكباشي بيرسونيلمون باللي الذين دونك يوضد لارمي فرونسي يوضد لارمي فرونسيز تيوضد عردنا دونك تبدا تالمو يرولاسنا طاس محدشون بكباشي يجي فغانا تطفن
كي يبغوا يلي الحال فانا ثوين الحين غيموت الخطره ياكي. دونك بدانا تبومباردينا مضيقني لا تبومباردينا خامني وين قايلا الا غيس لو سكرتاريس العقاق حناشي الى سيرتان واحد تزيري ديزيو بلو الا محمد بن محي الدين كي اكو لان ويا نشفر يسمعون غنسمحان بدانا تبومباردين لي زيليكوبتر اخا مني اكن نضحكون واحد شون بكباشي لا يحوس وعاوديو يجلف وعاود يويس كنا ذيرول وتحزن راه ميكفاس وعاود يويس هذا رني لا هذا بزروم وهذا ماشي هذا يسعى تزكي فلا شويه تزكي تمشطوح هكا ينا نتسابق الرويسي ياد ذيرول وعاود يوني الناس هذيك شمتي زكيني كنا ثاني راه وتحزن راه مالوروزمون il a été abattu avant هذيك تزكيني sur son cheval. Donc le 4 février 1956 للشهيد امن تام ويلا نيدس نكوني فازواران لا نتنادي داكي باسكو ديال لا ريجيوننا اين جان الروطار باش دفانا راه لا بيرسوناليتي كي ثم قرانت راه دي شرفنا في على من تام لي بيرسوناليتي سياره زوخن وثي على يعطاسي كلان كوثي على لا ريجيون اين جان واحد شونو ديفانا راه ذي سمك مخالفين كونين ذاكي دي لا ريجيون يسلان للسوال نبولك باش مي كشم باليسترو يوغال كوم ان اوفيسيي يكشم المديه يكشم لا ولايه سيس يوغال سورنومي بكباشي. بكباشي سي ان غراد ترك سي ان مو ترك كي فو دير ان اوفيسيي ان ترك بكباشي. دونك سي بور سا يعطل باش يفان دابري 60 طون باش يفان دي سميس à l'aide de la famille du colonel سي شريف علي ملاح اكو ميس عمر ملاح از نطلب اشوف ربي ان شاء الله از ديال ربي الصحايس اكو بورقعه يمساولغ دي التليفون نيغاس بلي قليل تنادي فعمي سميس بولكباش يسقسي يدينا يدعم كان اذا يموت يموت انك عمك اسميس اوفيسي بكباشي سيك مزوره ديك يقفدان الثوره سي زعما الثوره ذي اسمي كان يجي مخالفين نشتاقي جان الروطار باش كنا ديفان وهذا دينا يون مسلاي غير تاكارا نتا كل الجروب نعلي ملاح دايوري لي تي لو برادر ونعلي ملاح الا لم تاكل مليح نعلي ملاح مام يروح غورس ينسى غورس ذوك خميس افون هذيك من الصحراء روحن مام علي ملاح يداد غير ذاكي يرنا يدايس واحد شون بكباشين علي ومحمد غير دينا يقيم طروانوي سي بار لو تيموانياج ميزن علي ملاح ثنا رحم ربي لور ميسيون ايتي دو مورير بور لالجيري لا نزرانا نسيت الدون ظل نسمع مدن مره وقبل هذيك شمن غير الصحراء زران بلي سيتي ميسيون امبوسيبل سيتي ميسيون هذا الدين فريدي وإذا راه يروح نسفير نسان زران بلي ورد سوالنا راه اثني يرحم ربي وذي يرحم ربك الشهداء الجزائر المجد والخلود لشهدائنا الابرار اثني يرحم ربي كن ملان ذا يجيز مراون دينار ثاني 100